بسم الله الرحمن الرحيم بركة يونال يكرت بالله سما مسكانا يقبعون ما يقوم دائم رحمته يردي بحضرة قديم بصحبه لا شريعة باقوم مصطفى نبي يمولا وإمامه بلش بلو بيتاي يا محباه برك باندي زبي متى يمي سنتك تيوم وقاون ما يست فروك لروكم لقربهم ذكرهم من نفاك ايتو التقبهم اجازهم تهامو مصطفى نبي الله وامامه يا من لا يزبا يا مكالا يساسا قلب ماركوس رونغ غلان مياكاسا اللي بين يا ولا لو خبروا